إذا إحنا علمنا عيالنا أن يا ولدي الله عز وجل السميع البصير، يراك ويسمعك في كل أحوالك، يراك ويسمعك، هذا التشفير هو اللي راح يعيش مع ولدي. زي بكرة بيسافر وستعرض عليه المحرمات كلها بلاش، وقد يأتي ما هو محرم ويدفع عليه أيضا، لكن الولد لا، تعلم السباحة من النوع الثالث. يطلع يلف وينقذ الناس ويرجع للبيت بأمر الله عز وجل وحفظه سالم. هذا اللي احنا نبيه.